الله عاد تهنيتي يا وليدي حتى دخلتهم الزنقه. شكون هز الرايب ديالي؟ اش كيقول الثاني هذا؟ اش كيقول؟ وشكون هز الرايب ديالي؟ وما شكون هز الرايب ديالي؟ ويلي شكون اللي هز ليه الرايب ديالو؟ شكون؟ وانتوما شكون هز الرايب ديالي؟ ويلي مالك؟ اجي فين غادي؟ ميمتي يا ميمتي عباد الله، ميمتي يا ميمتي، قتلتوني قتلتوني، غتصيفطوني للسبيطار صافي ما فيهاش. طاجين فين هو؟ واه صاحبي، اش داك الرايب ديالو الزايد انت؟ وانت معلك صاحبي وعزيز عليك الرايب ديالو. حل الثلاجه بان لي وانا نزل عليه. ضرب اصاحبي الرايب ديالو حنا نباتو في الزنقه. الدراري ما نباتوش في الزنقه، عندي plan مزيان تبعوني. شوف شوف شوف، دوك البلانات ديالك انت معروفين كي دايرين. الله خا الزايله plan مزيان دريس تبعوني. طيب بوش. رشيد. ورشيد. اهلا اهلا. كدير؟ العشير. هاني. لاباس عليك. وفين؟ خويا ازاي؟ مزيان. لاباس عليك؟ مزيان. شي بخير؟ انا رشيد. خويا حسن بخير عليك. ورشيد صافي ساليتي؟ ساليتي، ايوا بحالك. تصبح على خير. يلا تهلا فوق. تهلا. فين غاديين الدراري؟ فين غاديين؟ حنا داكين واحد البلاد ديال البنج، باغي ندخلوا نتكاو هنا شويه. الله يرحم لكم الوالدين اخويا الزاهي، ربو جلول المانع عليكم هنا، الله يستر عليك. راه جلول هو اللي مصيفطنا بلا ما تخاف ما تدهش. حتى مانع علينا عندك القنصليه تا ديال الطاليان. حتى الوالده راه صيفط لك الطاجين اصاحبي في واحد الطاطا حلوه واعره وصات، قلت لنا ضروري تقصي معنا ضروري. الله يرحم الوالدين، الله يخلف الدراري، غا هو الله يستر عليكم غديروا ليها المشاكل. شوف صافي اسكت اسكت اسكت. ديما واحد القضيه زوينه. خويا الزاهي انا راه قطعت هذاك الشيء، الله يرحم لكم الوالدين الا ما سيروا خلوني نسدد الحانك. الله يرحم. رشيد الا قطعتي دخل دير معنا يديك في الطاجين اصاحبي وشنو؟ عافاكم الدراري، الله يستر عليكم الا ما عطاوني اتساع هاد الساعه هادي، الله يرحم الوالدين. دخل تدخلوا المشكل. درتي لنا الطاجين اصاحبي، ضرب معنا الطاجين. الدراري الله يستر عليكم الا ما خرجوا خلوني نسد الحانوت وشرع. سد الحانوت وحنا لداخل، مالك اصاحبي؟ ساهله سد علينا. راه ما يمكنش اصاحبي، ربي جلول غادي يسعر عليا غادي. وراه ما يمكنش نباتوا في الزنقه اصاحبي. وما يمكنش ما تاكلش معنا الطاجين حشومه. الله يستر عليك اخويا دريس، باك جلول راه تتعرفوه مزيان، راه ما غيعقلش عليا اصاحبي. صاحبي كل معنا الطاجين وصافي نبرد. الله يحفظكم الدراري، ها العار ها العار. اخويا الزاهي الله يستر عليك الا ما حط هذيك الزربيه، الله يرحم الوالدين. الثمانات الزابيه ديال العثمانيين. انت شحال دايره هاد الزربيه كاع؟ وراه جوج ديال المليون هذيك راه ديال الحرير. تيصاور الفلوس هاد الوالده. مضبار راسو داك الشقف. الدراري باغيين تباتوا هنا؟ ها واخا خويا شد هذيك، انا نمشي نقولها لبو جلول. انا راه غنقولها لمي خدوش. تيخاف من الدواء. لا بيت نوار ديالو هي ام. نعم رشيد، اش كاين؟ انا جاي. فين هما هادو؟ راه هما لداخل الحاج، راه عييت معاهم والله ما بغى. مزيان والله الا لا مزيان. والبقر ورا بازار هذا ونور بازار هذا. دريس كي داير؟ لاباس عليك؟ بخير؟ غبرتي؟ كدوزي من حدانا ما كنقولك السلام ما كترديهاش، انت مالك شنو تصحابي راسك؟ دريس غادي نجيك من الاخر، خوك الزاهي بغيت نتزوج بيه نصاوب ورقات ونمشي نعيش في حالاتي برا. سيري عنده مالي انا. وراه مشيت لعند خوك راه تيتبوق الغد لي ما كيعقلش على داكشي اللي قال ليا. الا طرقتي لي هذا المسمار بالحلاوه ديالك. شحال زعما ما فهمتش؟ غادي نعطيك 2 المليون. 2 المليون؟ اه. شنو انت كي دايره وتولي هولنديه تقول لي انا 2 المليون؟ كيفاش شنو انت كي دايره؟ دابا انا جاي باش ندبر عليك شويه الفلوس تولي دخلتي معايا في شنو انت كي دايره؟ شحال دابا تعطي؟ قلت لك 3 ما نزيدكش الريال. تعطيني التسبيق دابا؟ وما نش انا معايا دابا الفلوس دريس. راه العربون ولا شي حاجه. شوف غادي نعطيك 1000 درهم تمشي معايا ال guichet. يلا. اش ال guichet ملا تجي؟ انت دايره في البنكه الاخرى. يلا. خويا الزاهي كتقهوى، تكرفسنا البارح. ايوا واش غدير؟ شتي اصاحبي على حاله وضربه شي تزويجه ورجع في حالك اصاحبي. الولاد يبقى يضرب فيك في الكلاكات على ود الريب. قول لي، كتعرف حليمه؟ حليمة مولات تكشبيله؟ حليمة اللي ساكنة قدام الحمام. وهي هذيك مولات تكشبيله. هذيك بنضرب معاها في bricole، تعطيني 5 المليون تتزوج بها. 5 المليون ما عندها ما دير اللي كدايس. نقول لها 10. كون كانت عندها 10 هي براسها غدير affaire وما عندها ما باش دير في هولندا. وانا مالنا اصاحبي؟ انا مزاوك، انا مزاوك. الله يرحم لك الوالدين. الله يرحم لي الوالده، اما الوالد بلاش. الوالده، يلا تزوج بها. وخليني نشرب قهوة ديالي في خاطري وغادي نجاوبك اصاحبي. تفكر، شحال عندهم قهوة هنا؟ تاخذ قهوة ماشي مشكل. شي عصير. وقلنا لك قهوة ماشي عصير. ولا الحاج، شي شويش قصحتي في الثمن وتصاوب شي شويش، الله يرضي عليك. لا. تصاوب. لا، الله يهديك الله يهديك، راه سلعه نقية والخرقه حره انت. انا ما قلت والو في هذا الشيء الحاج، ولكن بصراحة انا دابا عندي في الدار واحد le salon فيه ال rose، سمعتني؟ Le salon فيه ال rose، donc غير خصني ما كرهش شي زربيه يكون فيها ال rose ولا هي كلها rose ماشي مشكل. ال rose. أيه. ال rose. شوف لي هذا ال rose هذا. واخا الحاج. شوف مرحبا لاله، مرحبا. واخا، شكرا. مرحبا. الحاج، شكرا. اش بغيتي؟ ايه، خاصني فلوس المركوب باش نمشي la fac. هذا وكان. ايه، وخاصني باش ناخذ واحد الكتاب ديال القانون الدولي ابا. هي شحال؟ هي 700 درهم. وبزاف. شويه. خذ لك على القانون الوطني، اش بغيتي القانون الدولي؟ ابا، واش دابا حنايا كنتفلاو ابا؟ راه السربيت غير غادي يمشي عليا سميتو عليه الحال. 600، 700. با، خاصني واحد 100 درهم ناخذ سكر glacé. علاش؟ عندي شي امتحانات اليوم وحاسب راسي بحال الا طيح ليا tension. سير اوليدي سير، حنا راه كنا نلعبوا ماتش تاع ال boxe قد قد الخلا وكنديو معنا طاوه ديال السكر. باش دابا انا كنقول لك امتحانات وانت كتقول لي boxe. لك سير في حالك. وسكر glacé با. سير ولا غادي نكلاصيك. فين فين؟ الوالد الله يحفظك، عندي شي مشاكل في كرشي، الله يحفظك الوالد. لا لا، دبيت الماء وقراها خير ليك. ولا زعما علاش؟ حيت ديالي، خاصة بيا. خاصة بك؟ ايه. هادشي فيه خاص. ايه. اه. يلا. حنا على الله، واش عباد الله الطواليت حتى هي rendez-vous في الدار. يلا اخوان شادين الصف. هذا اخويا حسن، دخل الله يحفظك، والله العظيم الا جوج مصان مجوجين ليا في كرشي. طار منك انا. حنا صاحبي ندخلوا، راني مزير. الله يرحم باك. هكاك هكا البركه. ممكن دابا مشكل. شوف هنا، اجل شويه، اجل مزيان، بنادم ياجل مرة شي حاجه. او استاذ. اه. انا ندخلوا، راني مزير. لا، مزير. مزير اكثر منك انا. مزير هاي. خليني ندخل اصاحبي بلا ما تدفع. ما خليني ندخل، ما غنتعطلش. لا. والله ما انا غنتعطل. الاول. هاك شوف هادي. نقدر نتزير شويه. زير معايا، زير معايا. شوف عمار، حبيبه كتعطلي بزاف حبيبه. حتى معنا هذا سبيره داخل معنا في كل شيء، الراحة البيولوجية هي ما كايناش. علاش كتضحك؟ علاش كتضحك؟ علاش كتضحك؟ نمشيو للقهوه. او بنادم اصاحبي ما يقدرش يرتاح. شنو ندير؟ تريح. شنو ندير؟ نمشي للقهوه. انت شنو ندير؟ يا صاحبي صاحبي مقطوع ولا ما كاين؟ غامرين حنا ب 60 درهم باش ندخلوا للطواليت. اجا قمر حنا باش عرفتي هاد الميلودي غتجيب لي glace ديال الكاع، ماشي الحاج كاع عادي. علاش كضحك؟ هاك طيري بجاية طيري واقفة ليا، نطلع للسطح انا وغنرتاح. بغيناك ان شاء الله تعاون معنا في شي اربعة البريكات، اربعه، ثلاثه، ها ولا غير جوج كاع، يلا جوج وراه نردهم لك بال double واحد. اسمعي لي نقول لك، خو الزاهي اللي تضاربت معاه وكافحت معاه حتى وصلته لهولندا، طلقاتو لي القاوريه وصيفطاتو لي وحل ليا في عنقي. يا مال الزاي مالو كاع، مال الزاي ما عنده زهر، ما عنده زهر وصافي. هذا ان شاء الله باذن الله غادي يكون راجل ديال الشنايع، هذا غادي يدير الشركة وغادي يخدم معاه جوج ديال خوتو وغادي يخدمني حتى انا معاهم. والحاجة والحاجه، الله يهديك، راه ولادك راه ما يديروش طايله، راه والله لا طفروا. علاش اخويا؟ علاش كتمسح السما بليقه؟ ها علاش اخويا؟ ما فكرك خايبه. هذا ان شاء الله غادي نتعاون معاه تيكون راجل، غادي يبيع دهبي وغادي يدير الشركة. وغادي ينجح. هيا عقل فين قلتها لك، يلا. الربح بيعي ذهبك وغادي نوريك اش غادي يطرى لك. ها هي عندك هنا. مالك اسيدي؟ مالك اخويا؟ ما كترحم، ما كتخلي ربي يرحم. عرفتي اش دير؟ دخل غير سوق راسك، دخل سوق راسك، هاني قلتها لك، دخل سوق راسك. سمعي لي الحاجة، انا راه ما غاديش نلوح فلوسي في الخلا. ولدي حسن هو اللي غادي نكافح معاه في قرايته. شي هذاك راه هو اللي مضيع عليه حتى هادشي كامل ومضيع عليه فلوسك، راه ما في راسك ما يتعاود. كيفاش الفهيم؟ وهذاك راه عامين وهو حابس القراية. ويلي، اسكت اسكت. عامين تيقولف فيكم. وانا يلا خدم من عندي 700 درهم، قال لك بغى يشري بها شي كتاب تاع القانون الدولي. وانا اللي كيدخل 20 درهم ديال الطوبيس يوميا. ها وانا اللي حاقريني، انا اللي باغي ندير شي حاجة ما دايرين معايا التستايله. ويلي. خو عليا الدار، خو عليا الدار، خو عليا الدار، وخو عليا الدار. خرج على رقيه، خرجي، خرج على رقيه، خرجي بحالك. ها فين كي داير؟ علق. علاش؟ انت تعرف علاش علق. القراية حبسها. فين كنتي؟ فين كنتي تي عامين هذه باش حبس القراية؟ شكون قال لي هادشي دابا؟ ما عرفتش انا. والله الا مزيان. اجي هنا، اجي هنا، اجي اجي اجي، بلاتي بلاتي، اجي هنا. بالآخرة هم يوقنون. فين يمشي؟ أولئك على هدى من ربهم ضرب، وأولئك هم المفلحون. ترى غياخذوا قتله خزات. تفرج تفرج. اجي، واش ما بقى حد يقرا معكم القران في هاد الدار ولا؟ فعليا القصر. عافاك با، خليهم يتفرجوا غير في الماتش. الله يرحم الوالدين، راه فينا لا الوالد. الله يرحم لك الوالدين الوالد. والله العظيم الوالد عنده الحق بالله. فرعنا هذا المسقوف. اللاسي ما غيطفيوش. دير هذيك الجهة اللي فيها الماتش محمد علي. شو محمد علي الله الوالد راه قديم، خلينا نشوفوا هذا مباشر الوالد. راجل ما نوع الصداع، ياك خليتك في القبة ديالك علاش خارج؟ اسيدي راه وقر الشيخ من راسو، خلي الدراري تفرج في المباشر. وعرفتي شكون اللي لاعب ولا لا؟ شكون اللي لاعب؟ لعبه الفيتنام ولا اندوشين؟ يلا. فيتنام ولا دوشين؟ إيه. عندي الكير هنا في هاد الدار. والله لا لا زوين هذه مزيان. تفرجوا من عندي ارقام مناني. اللي قلنا. الوليد والله الا حرام عليك الوالد، وخا نكونوا ماشي ولادك كاع. امي ما تجي شوف لنا ما كاين لا امي لا والو. وي الوالد برافو عليك. والله الا حشومه كاع.